السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنهضروا فيه على بزاف ديال الاخطاء كيديروهم الطلبة نهار الامتحان اولا في ال période ديال ال préparation ديالهم للامتحانات. الا شفتي هذا المحتوى كيفيدك، نتمنى انك تبارطاجي هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك وتشترك في القناة وتخلينا like. ولا كان عندك اي سؤال خليهم لينا في les commentaires، راه كنجاوبوا على جميع الاسئله. وبالنسبة لك كنتي كتقرا la biologie وبغيتي ال préparation ديال المودولات ديالك، فراه كنديرو préparation بثمن جد جد مناسب، يكفي فقط انك تواصل معنا على الواتساب باش هكا نقدروا نشرحوا لك اكثر. والا كنتي intéressé بال préparation ديال ال concours ديال la pharmacie، حتى هي تواصل معنا على الواتساب باش هكا نشرح لك اكثر على هاد العروض اللي دايرين. كنتمنى لكم الخير يا ربي، والله يوفقكم والله ييسر لكم. ونبداو la vidéo ديالنا. donc ما بين اكثر الاخطاء اللي كيديروها الطلبة والطالبات في ال préparation ديالهم الامتحانات هي كيقول لك اسيدي غنفاليدي واحد ثلاثة في ال normal، وداكشي اللي غيبقى لي نخليه حتى ال rattrapage ونخدم عليه ونفاليديه. كنقول لك هذا هو اكبر خطا غادي دير في حياتك. علاش؟ لانه انت ما ضامنش اصلا انك غتفاليدي داك الثلاثة اللي غتبريباريهم في ال normal، وما ضامنش انك غتفاليدي داكشي اللي غتخليه ال rattrapage. فمن الاحسن انك تبريباري les modules ديالك وتمشي نهار الامتحان على اساس انك غتفاليدي كاع المودولات ديالك ان شاء الله. والا بقات شي حاجة rattrapage ديك الساعة بريباري لها. غير هو خاصك تمشي معول انك تفاليدي كلشي، لانه مثلا انت مشيتي معول ما تفاليديش واحد ال module A، واضح، تخلي حتى ال rattrapage. في ديك ال normal تحط هذاك ال module A تحط ساهل، وفي ال rattrapage تحط صعيب. donc شكون اللي غيكون تقولب؟ بطبيعة الحال انت غتكون تقولبتي، لانه ولو تفاليدي في ال rattrapage فغتفاليدي غير ب 10 ولا بشي نقطة اللي عيانه، على عكس الا كنت مبريباريه وتحط ساهل تقدر تجيب نقاط اللي مزيانه. donc ما تضيعوش هاد الفرصة، بريباريو لكلشي، حتى حاجة ما تضيعوها، وان شاء الله ييسر لكم الله وتاخذوا les diplômes ديالكم وتفاليديو les modules ديالكم. الله يوفقكم يا ربي، الله ييسر لكم، وكنتمنى لكم الخير.